راه الولد هذه الشوابين يهضروا مليح. سلموا عليه. دير دير. وريني صرفك. السلام، عيدكم مبارك. وبغيت نقول لكم باللي انا يعطوني عرفه اليوم، وعيدكم مبارك كاع الجزائريين. عطوني الجوارين والاصدقاء والاقارب. يعطيك الصحة وعيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. عندنا عادة من زمان خلوها لنا جدودنا، خلوها جدودنا ورانا نكملوا فيها. عرفه، البزوز، عيديه هي. ها؟ المبلغ مالي رمزي زعما اللي بغى اللي كاين يتفرح البزوز، نفرحوا حنا البزوز، هذا ما كان. الدراري هذو كاع كشف قالنا نباركوهم نمدوا لهم هذه كل عام ان شاء الله، وكل عام وخلوها لنا كاع واش كاين نمدوا له بركة. وهذو ما عندناش، هذو هما غير الملائكة. واش كاين عندنا غير هاد الصغيرات هذوك شوف فيهم مساكن، بلا هذو ما والله يرحم الشهداء نتاعنا، وما ننساوش غزة وما ننساوش فلسطين، هذا ما عندنا.